أهلا بحضراتكم في قناة ديكور الرسم. النهاردة معانا طريقة تركيب بديل الخشب وبديل الرخام. أول حاجة بنقيس الجنب زي ما حضراتكم شفتوا طول، وبنبدأ ناخد شريحة بديل الخشب وبناخد مقاس الحائط بالظبط، يمين وشمال، يعني من بداية المقاس ومن نهايته زي ما حضراتكم شفتوا، بحيث ان انا اخد خط كده، ولما اجي اقطع مظبوط. وهو شغله يعتبر اهم حاجة التقطيع، بحيث لو حاجة جت ناقصة ولا حاجة بيبقى شكله وحش جدا. بتبدأ بصفيحة المنشار زي ما حضرتك شايف كده، بتقطعها بكل سهولة، لان هي مش قوية قوي، يعني اللي هي محتاجة صاروخ، مش لازم، يعني صفيحة منشار. وادي الشكل من جوه للي ما يعرفش شكل البديل الخشب الداخلي. وبتبدأ بعد كده بتجيب القطعة اللي انت خدت مقاسها، بتقيسها وتراجع عليها. يعني انا لقيتها فيها حاجة بسيطة، حرف، لان انا بقطع بزيادة شوية احسن ما يبقى ناقص، واظبط بحيث اللي ايه ما يبقاش حاجة شكلها وحش في الاخر. وابدأ اراجع عليه تاني، طلع مظبوط تمام، بمشيه على الحائط بتاعي وبتأكد اللي هو في سوا واحد، عشان لما اجي اقطع بديل الرخام ده مش هينفع فيه غلطات خالص، لان شكله بيبقى وحش لو اتقطع ناقص. ببدأ اظبط على اللوح والقطعة اللي انا خدتها زي ما حضراتكم شايفين كده 3 اجزاء، بحيث لما اجي اوصلهم ببعض يبقوا مظبوطين. وبتبدأ توصلهم بقلم فلوماستر معاك، بحيث اللي هي تبقى واضحة. وطبعا مهم جدا بعد ما بتاخد الخط دوت تبدأ تجيب المتر وتقيس جزء جزء، بحيث اللي انت تتأكد اللي ما فيهاش حاجة. يعني انا وانا بقيس هنا لقيت في حوالي ربع سنتي او حاجة، او اقل من نص، يعني ربع سنتي كده، فرحت ظبطته بحيث اللي هي ما تطلعش معوجة، لان اللوح ده ما فيهوش بقى تقطيع غلط ولا الكلام ده كله. دي يعني مهم جدا اللي انت تقطعه صح. وبتبدأ تقيس تاني، تراجع المقاس زي ما حضرتك شايف كده من كذا جزء. تمام. بتبدأ تجيب قطر ويكون جديد، يعني لو معاك قطر بتجيب سلاح جديد، وبتبدأ تعدي 3 4 مرات كده على القطع بتاعك، مكان القطعة اللي هتخرجها بره او هتقطعها. زي ما حضرتك شايف بتثبت حاجة مظبوطة، وبتبدأ تدوس كويس جدا بالقطر، بحيث ان انت تعمل حز في بديل الرخام. وانت طول ما انت عملت حز بتدوس كده بنفس الطريقة، الموضوع بيبقى سهل. بس ما ينفعش تسيب بجزء غير لما القطر يعدي فيه كويس جدا، عشان ما تتقطعش غلط. بتبدأ بعد كده لو في حاجة بسيطة زي كده بتبدأ تشيلها عشان ما تضايقكش وانت بتركب اللوح. بتظبط بسن القطر كده اي زيادات بسيطة، بحيث اللي هو يبقى مسطرة معاك، او بتصنفره ما فيش مشكلة. بعد كده بترجع للحائط بتاعك تاني، بتبدأ تاخد مقاساتك بالظبط بقى، وتحدد 122 بتوع عرض اللوح 122 في 82. فانت ظبطت الطول، وكده كده العرض هتشتغل بيه. بتبدأ تحدد بقى 122 دي في نص الحائط بالظبط. لو حائط عندك زي كده مثلا 2 متر و10 أو 2 متر و20، بتبدأ تشتغل بنفس الطريقة، بتحدد 1 متر 22 وتقيس وتاخد مقاساتك وتظبط. لو لقيت حاجة مش متظبطة بترجع تظبطها تاني، بحيث لما تيجي تحط اللوح يجي في وسط الخطين دول ما يبقاش في كلام، يبقى الدنيا معاك مظبوطة، وبتضمن اللي انت ركبته بطريقة كويسة. بنيجي للسيليكون هنا بيتوزع بنفس الطريقة. اهم حاجة توزع على كل اللوح. يعني انا بشوف ناس بتحط اجزاء كده 10 حتت سيليكون متوزعين، ما هو كده هيبقى يعني اللوح عندك مطبل. الاجزاء اللي ما فيهاش هو بيبقى ماسك بس هيبقى مطبل. لكن افضل طريقة اللي انت توزع بنفس الطريقة كده. انت بتوزع على اللوح كله، ما بتسيبش يعني مثلا 10 15 سنتي فاضيين زي ما حضرتك شايف، بحيث ان انت تضمن ان اللوح مش هيبقى مطبل. انت بترمي بنفس الطريقة كده بزيادة، وبتوزعه على اللوح كله زي ما حضرتك شايف. وبتبدأ ترمي يعني اللوح ده انا رميله 2.5 علبة سيليكون زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده لازم 2 قصاد بعض يمسكوا اللوح. طبعا هنا الاسبوتات كانت نازلة ما خدناش بالنا. بتبدأ تعدي من الاسبوتات، واهم حاجة بتظبط اللوح من تحت على الخطين. دي اسهل طريقة تركب بيها اللوح. انت ظبطت على الخطين
وركبت بتظبط بالظبط، وبتدوس بعد كده لو في كام ملي او في حاجة بسيطة بتبدأ تظبطها. هو بيقعد مثلا حوالي 10-15 ثانية، تقدر تتحكم فيه بسهولة. زي ما حضراتكم شفتوا ردينا كده السنة اللي كانت ناقصة والدنيا تمام. وبتبدأ بالشاكوش الجلد دوت، الشاكوش ده جلد زي بتاع السيراميك، بتبدأ تخبط بيه بحيث اللي انت توزع السيليكون. ده احسن من الخبط بالايد طبعا، ودي الطريقة الصحيحة اللي انت تخبط بالشاكوش وتخلي الشاكوش يوزع السيليكون تحت. بتلزق اللوح بتاعك يعني زيادة امان، بحيث اللي هو 10 دقايق يبدأ يشد وتشيل اللزق ده مفيش مشكلة. طبعا لو لقيت حاجة من الجناب مش واخدة سيليكون كويس او محتاجة اكتر، بتبدأ تظبطها مفيش مشكلة، وبتدوس تردها تاني. بعد كده بتجيب بقى لو هتركب ستيل، لو انت حابب تركب عواد ستيل، وطبعا انت هتشوفها هتطلع شكلها جميل. بتبدأ توزع السيليكون زجزاج على ظهر الستيل. طبعا كل ده بتبقى واخد مقاسه قبل ما تشتغل، يعني عارف هتعمل ايه في الحائط، مش بتشتغل كده وخلاص. بعد كده بتبدأ تحط الستيل بالشاكوش ده، وطبعا الشاكوش ده ممتاز في الستيل، بيوزع الستيل كله، بيوزع السيليكون تحت الستيل بالظبط. يعني لو ما حطلوش لزق بتلاقيه شاكوش جلد زي ما حضراتكم شفتوا. تبدأ زيادة أمان، بتحط اللزق يمسك العود. تبدأ تظبط جنب البديل الرخام زي ما حضرتك شفت. بعد كده طبعا الجنب عندي طول أكتر من 42، وطبعا الستيل اللي في السوق كله 42، فبتبدأ تعمل وصلات بتقطع بالظبط للوصلتين اللي جنب الستيل اللي جنب بديل الرخام، بحيث اللي انت تكملهم، لان مفيش عواد ستيل الطول دوت زي ما حضرتك شفت مش بتبان خالص. تبدأ اللي بعدها بردك نفس الطريقة، بتثبتهم كويس وبتدوس عليهم وتأمن عليهم بالشريط اللازق اللي معاك. بعد كده طبعا هنا لقينا في مكان الجبس، طبعا كده محتاجة خلع، بتعمل لها خلع. خدت المقاسات بتاعة الطول وببدأ أقطع بنفس الطريقة وبكل سهولة زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بتاخد شريحة الخشب، بديل الخشب، بتبدأ تاخد بقى خط مكان الخلع دوت، وبتبدأ تاخد الشريحة بردك التانية نفس الكلام، بتحددهم، تبدأ تقطعها بكل سهولة. وطبعا لما بتيجي تعمل خلع زي كده بتخلي بالك عشان ما تكسرش الطرف اللي في الآخر، تشتغل على مهلك خالص. تبدأ بكل سهولة زي ما حضراتكم شايفين تعمل خلع ويطلع معاك مظبوط جدا. طبعا بديل الخشب وبديل الرخام أهم حاجة فيه موضوع المقاسات والتقطيع، يعتبر ده شغله، لأن عشان الشكل العام يطلع معاك مظبوط. ببدأ اخد مكان علبة الكهرباء المفتاح، وطبعا لو انت عندك شاسيهات راكبة بتفكها لازم يبقى مفكوك وتشتغل على العلبة وهي فاضية كده أفضل. بعمل خلع لعلبة الكهرباء وببدأ أحط سيليكون، وطبعا ده بردك نفس الطريقة بتوزع السيليكون. دي الطريقة الصحيحة، ما ينفعش تحط أجزاء وتلزق العود، هو هيمسك بس هيبقى مطبل وممكن حد يشده سهل يطلع. بتبدأ جنب الستيل بالظبط، مش على الستيل، جنب الستيل بالظبط بتبدأ تثبت بديل الخشب وعلبة الكهرباء زي ما حضراتكم شايفين كده. بتفرغ لها، وفي علبة تاني هنا ببدأ أعمل لها خلع بردك وأحدد مكانها بنفس الطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا بتشتغل على مهلك في الحاجات ديت بحيث اللي انت ما تكسرش حاجة وتبقى شكلها وحش، براحتك خالص بسفيحة المنشار. الموضوع يعني مش صعب. زي ما حضراتكم شايفين كده مكان علبة الكهرباء بردك نفس الكلام، والخلع اللي فوق اتعمل عشان شكله يبقى كويس، ما تبقاش قاطع كده وشكلها رخم. بتوزع السيليكون بنفس الطريقة،
العود ده 17 سنتي بديل الخشب، عامل 310 من الرواعي في العتبة. ده تقريبا أفضل سعر في الوقت اللي احنا فيه دوت. 310، 17 سنتي عرض، 82 طول. بتبدأ بالشاكوش الجلد، بتبدأ تضغط على السيليكون يتوزع تحت زي ما حضرتك. بعد كده بقى معانا مساحة، بنبدأ عايزين، طبعا مش هينفع نسيبها كده. ببدأ اخد خط في نص المساحة بالظبط عشان احط شريحة ستيل يمين وشمال. بديل الرخام، العرض 1.22 متر، الطول 2.80، عامل 700 جنيه، 750 جنيه حسب المكان. وفي الرواعي برضك بتلاقي نفس اللوح عامل 700، 750. ممكن تجيبه من مكان ب700 وممكن تجيبه من مكان. ده المستورد. المصري عامل 550 جنيه. بتبدأ الستيل توزع السيليكون زجزاج وبتلزقه في نص الخط اللي انت عامله بالظبط. لو انت حاسس ان هيتوه منك، بتاخد خط في نص الستيل تحت وفوق وبتلزقه على الخط اللي انت كنت عامله. نبدأ نلزق بنفس الطريقة كده. طبعا انت بتستغل المساحة الصغيرة اللي زي 2 متر، 2 متر 20، الكلام ده كله، وبتبدأ تعمل حاجة زي كده بتبقى شكلها اكتر من رائع. وحضرتك هتشوف الكلام ده بعد ما نفنش الحائط بتاعنا. بنبدأ طبعا نعمل وصلة، عشان زي ما قلت لحضرتك مفيش عود ستيل اكتر من 2 متر 40. تعمل وصلة وبتعملها بطريقة كويسة اللي هي مبانش بردك، وبتركبها بنفس الطريقة. بعد كده بتبدأ تشيل. طبعا انا يعني بفضل اللي انت تمعجن بعد كده. لو جزء زي اللي انا عامله ده بالظبط، بقفل معجون جنب الاماكن بديل الخشب والستيل بردك. بقفل معجون واظبط الموضوع ده كويس جدا. وهشطبها قطيفة بحيث اللي هي تمشي مع السقف معايا. يعني انا عامل السقف كافيه، فهبدأ اشطبها كافيه عشان الديكور والشكل العام كله يبقى متناسق مع بعض، وما تبقاش مثلا لونها ابيض او لون مختلف. بعد كده ببدأ بعد ما خلصت معجون وظبطت معجون حوالين الحاجات دي وما سبتش حاجة مفتوحة خالص عشان الشكل العام، ببدأ ابطن اللون بتاعي. لو هعمل كافيه مثلا زي ما انا شغال كده، ببدأ اديله وش مطفي بلاستيك مط، بدهنه وش كويس بحيث اللي هو يغطي ويبقى لونه كافيه صافي زي ما حضراتكم شايفين. والناحية التانية نفس الموضوع برضك بدهنه نفس الفكرة. وببدأ بعد كده زي ما حضراتكم شايفين المعجون برضك ظبط وخلى شكله نضيف جدا، ولما يتشطب يبقى شكله حلو. ببدأ أرمي قطيفة، القطيفة بتاعي نفس اللون، وببدأ بالمالك. طبعا هو جزء صغير بس بتبدأ تقطعها برضك، بتبقى شكلها على الطبيعة. ممكن تكون مش باينة في الكاميرا بس شكلها على الطبيعة شكلها يعني ممتاز يعني. ببدأ أرمي القطيفة وأقطع بالمالك زي ما حضراتكم شايفين، والناحية التانية نفس الكلام. ببدأ أشيل بقى يعني أنا عامل لزق حوالين بديل الرخام عشان ما يبهدلش. وببدأ بقى أفنش الحائط بتاعي. طبعا هتشوف الحائط دلوقتي وهتشوف الشكل عامل ازاي. ببدأ أشيل كل التيب اللي على الستيل زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا على بديل الرخام بتبقى فيه بردك ستيكر كده شفاف بتشيله. بتبدأ الجنب يظهر معاك زي ما حضراتكم شايفين كده، الشكل أكتر من رائع. وبتبدأ تشيل بردك الستيكر اللي على بديل الرخام واللمعة بتظهر أكتر. طبعا ده المستورد في مصر ب550 جنيه، بس ده ب700 وب750 حسب المكان اللي بتشتري منه. وطبعا كنا حاطين زاوية بردك عاملينها مدفونة جوه الحيطة. وادي الشكل النهائي زي ما حضراتكم شايفين كده. هسيبكم انتوا تحكموا في الكومنتات. ولو عجبكم الفيديو ما تنساش تعمل لايك. يعني انا بصور الفيديوهات دي عشان حضرتك تاخد فكرة عن الشغل. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو انت مهتم بمجال الديكور. اشوفكم على خير في الفيديو القادم ان شاء الله.